كلش يعني هاي كلش عاليه. اي، مو يمتص الجسم اذا يكون الجسم ناقص سوائل او ايش بيه ناقص سوائل؟ انا كله ناقص اشرب والله. فيتامينات. اروح افتر بالعلاوي، اشرب كل قلاصين عصير، افتر بشارع السماكه هم لقيت اي، السحب سوي ربع. تحاليل عامة، ممكن يكون عندك ناقص فيتامينات او فقر دم او هيك، هذا كل هالامور تكون ناقص يعني بالجسم. ما كنت احلل والله. اي، لا شلون؟ لا، علي من كل ما يفش حلقي نفخوا لي إياه. يلا، ها هي. يصير بدون ما تذوب؟ لا، يصير، بس اذا كانت ال يعني هسه انا حلقة اريد ان هذا بس هاي اريدها كلش عالية هيك. اي، اذا كانت الفيلر السابق اللي انت حاقنته يكون ال quality مالته كلش زين، يعني ما يسوي bubbles ويتكتل، نجي نحقن ما عندنا مشكله، بس احنا نرسم لان اكو فيلر سابق، بس هسه اذا هو بي بس اذا بس والله كان انه ما بي شو جسم. بس اذا في حال كان مو الفيلر الموجود متكتل، لازم نذوب ونشتغل، يعني ما يصير نشتغل شغل. ما بي، انا احسه ما بي، ها. لا، هو موجود بي. انا احسه ما بي هسه هاي. شو بي موجود يعني. ها. انت تحسين، بس هو نسبة ينزل من عنده. اخ. اي، موجود. ها. والله تنزل من عنده نسبة، فيستقر عندك جزء بسيط. شفتين تحكين علي وانا خورت ببغداد، خميت الديوانية من الصبيح، رحت اكلت. وتريد تروح للسوق واني مكلبة بيها. والله قلت لها خلينا نروح للسوق، اكو هاي عندهم هنا، شو اسمها؟ باب الشرجي. باب الشرج، يقولون يبيعون باشكال حوايج، بلكت نحصلنا ثريا نشتريها، شغلات مال بيت، حوايج حلوه. تريد تلبسني كمامة وتاخذني وياها. اي. وانا بحياتي ما شغلات طابة حلوة الشورجة. بيها شغلات حلوة الشورجه والله، ايش بيك؟ تريد تلبسني كمامة وتاخذني صدق يعني. هنا ببغداد ما حد له شغله، حتى ما البس كمامة. اي، بحياتي ما شايفتها، انا سامعة بيها بس ما شايفتها. يقول روحا. ها، ينصحونه، اي والله دا يقولون روحا. روحوا روحوا، شنو بيها؟ غير نعرف شنو بيها حتى نروح، شنو؟ روحا. روحي. والله يقولون روحا. شنو؟ شو تقولين هسه؟ يجن بناتي يجن. كل شي بيها. والله كشو حوايج حلوه. هاي هذا الجمعة اللي راحت ما قدرت اروح، انتهيت هنا ببغداد، صار عندي شغل وما رحت، ما فاتتني. اي، تقول كل شي بيها بس حارة، صدق حارة هسه، يعني يعتبر هي سوق شعبي. 19. كل شي بيها بنات. بعد اكو مكانات عددوا لي بيهن. يقولوا لي فيها جولة. يعني شنو يبيعون هلا وشنو؟ سوي لي تخفيضات. تقول يقولوا. شوف شلون كيفن بس معنا طار الرجوله، شوف يمكن قام يضحكن. براء النداوي مكتوب هذا انا عندي حساب مال تيك توك مال عيادة اللي هو اسمه بربري كلينيك، بس هذا الحساب كونه بعده جديد فما قدرنا نفتح بيه بث، ففتحت بحسابي الشخصي اللي هو اسمه براء النداوي. الجو ذولا استوهم. ايش قد صار بي؟ مو هاي كتابه بي ما قاعد يبين. لا، انت تسوي. ازنيه بس ترى نفسك كان شو مسوي انا هسه؟ يا الله بدخلك يا رب، شو استر نفسي خيي؟ ما عندكم قونيه؟ مو هي تقول ستري نفسك. عسل عزاها انا بدي يشوفني، بس انا ما ساترة نفسي وانا لابسه تلبيسه من الطول للطول، هاي شوف، والله من الطول للطول تلبيسه هاي، شو استر نفسي بعد؟ هاي شوف، هاي من الطول للطول تلبيستي هاي، شو استر نفسي بعد؟ شو البس لك؟ واحدة تقول لك يغارن منك. شي غارن، شي تغارن عم، مش عداني، يقول نخاف عليك. هذا ستري. كانت من خليتني من الصبح اخور هنا بالشوارع مال بغداد وحدي، ورحت للصالون قعدت هناك وحدي البس حجاب، من اطلع البس حجاب، بس هنا ماكو حد بالعيادة بس انا وياك والدكتورة من لابسه حجاب من شايفني. من اطلع للشارع البس حجاب. ماي مالتك جيبه. جيب مالتك. حرية شخصية، اي والله لا عاب حلقي شو هن افتحه كلها وجيبه وانتي هم. يجن وياي لبسي سوي وراسي ما مشطته، ما عندي خلق. هسه حتى زوزو نشرح لهم على العروض الأدنى. شو اسم حساب الدكتورة؟ اطلع لك اياه؟ والله طيب خلينا نطلع لكم اياه. هذا حساب الدكتورة. ها شو؟ تقوم طيبة شو؟ لا تجي تعطيني اياه، زينة تعطيني. هذا حسابها. مفتوح؟ بس دوسي play يفتح. بنات انا جيت للدكتورة على مود اسوي شغلات للعيد. راح نسوي اشياء كلش. اشياء حلوة للعيد، انفخ براطمي، اعطونا اسوي رأيكم. هاي منها شغلات يعني حلوة. شفتين؟ سوي filler يقول لي. يلا وين؟ تلحق يعني. لا يبقى. شو اسوي؟ لا ما تلحق يصير. خليني اشرب. شلون اصعدك؟ تعطينا اشراف؟ تقدرين تصعدينه؟ صعديه مشرف. ما اعرف اسوي مشرف انا. لا تسوين، وحده تقول لي سوي filler، وحده تقول لي زنيبه لا تسوين filler. سوي لهم قرعه. يلا okay. سوي لهم قرعه. تمام. دكتورة صدق انا اول مرة اشوف دكتورة ما تسوي filler يعني. طبيعي. ايش عجب. انا احب وشغلي هم هيجي. مو بس انت، يعني شوفوا وايد دكتورات ما يسوون filler، ليش؟ ورغم ما احنا البنات دوم نحقن، يعني هسه ايش قد نحقن filler؟ اي مو نوبات انت من قد ما يعني تهتمين انه هدفك يكون العلاجي اكثر من دا تفتهمين؟ اي. انه انت هدفك انه تعالجين بشرتك.